حبايبي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى أن تكونوا بخير وعلى خير. كل من داخل الفيديو بغرض الشفاء يا رب اشفيه عاجلا غير آجلا، ولعلها تكون ساعة استجابة ويكون دعائي مستجاب لأنه منبعث من القلب. فقلبي مع أي واحد كيكتب لي في التعليق ادعي لي سواء كتابيا أو شفويا، فأنا أدعو لكم من كل أعماق قلبي. على العموم، لايك للفيديو رجاء، لانك لن تندم لو عملتي لايك، لان لايك ستساهم فقط في نشر الفيديو الناس اللي بحاجه لها، وكذلك تشجيعا للمزيد من العطاء. لو لم يعجبك الفيديو ولم تستفيد فهذا شيء يرجع لك ولا تعمل لايك. مهم، اذا احسست بالسؤال ركزوا جيدا معي، ان الفيديو هذا صراحه جدا جدا يعني سيفيدكم وغادي يفيد ناس كثار باذن الله، وغادي يعالج ناس كثار طبعا. اذا احسست بالسؤال ألم في الصدر، ضيق في التنفس، وكذلك زكام، كحة، ارتفاع في درجة الحرارة، ضيق في القصبة الهوائية، أي شيء عنده علاقة بالتنفس أو بالرئتين أو أي شيء يعني حسستي من هذه الأعراض، عليكم فقط بهذه الوصفة. ستأتي مباشرة بدون ما تبحث على أي وصفة ثانية، بدون، أقول لك بدون، وأنا متأكدة والله شهيد على ما أقول. وكذلك هذه الوصفة لا ننسى أنها فقط لأنني كنت وضعت فيديو كنوقفوه لي في القناة، لأن إلا كنتي كتهضر من شروط وقواعد اليوتيوب، إلا كنتي كتهضر على محتوى رائج كيوقفوا لك الفيديو. فهذه باينه لهذا كنقول لكم كم مره وقفوا لي الفيديو، بعض الناس ما كتصدقش. الفيديو كان واصل 1.5 مليون مشاهده، والناس اللي شافوه راه شافوه، الناس الجداد غادي نعاود نحطو لكم. على العموم، كنت وضعته لعلاج مرض العصر، اللي هو المرض اللي كيعاني منه العالم كله بدون ذكر اسمه لكي لا يوقفوا لي الفيديو. المهم، فقط بهذه المكونين غادي نحتاجوا فقط ليمونه ولا حامضه بهذا الشكل. اذا كانت خضراء ليست هناك مشكله، من الاحسن. وسنحتاج الى القرنفل. انا غادي نعملها لكم بطريقتين، الناس اللي عندها القرنفل هكا غادي نقول لكم الطريقه كيفاش تعملوا، والناس اللي عندها القرنفل مطحون تعمل بالقرنفل المطحون. انا نعمل لكم الطريقه بالقرنفل صحيح والقرنفل مطحون. اذا ركزوا معي فقط جيدا. اذا احبابي، اقسم بالله والله على ما اقول شهيد، طبعا انا لن احلف، وليس هناك اي شيء في الدنيا كيستاهل نحلف عليه، بغض النظر على ارباح اليوتيوب وعلى ما نعرف شنو. طبعا احنا كنعملوا وصفات وكنعملوا لكي نربح من اليوتيوب، هذه شيء عادي لا ننكره، عادي. راه طبيب لو رحتي عنده طبيب غادي يعالجك، غادي يعطيك مثلا، غادي تخلص فلوس. فانا كنقول لكم شي حاجه اللي انا كنربح طبعا من اليوتيوب، ولكن اقسم بالله انني كنوضع لكم شيء اللي مجرب، والشيء اللي غادي تبقاو يعني تشكروني عفوا عليه كل ما تذكرتوني بدعوه خير باذن الله. المهم، انا لن اضر الناس وربي عز من اي واحد. المهم، بسم الله على بركه الله. بالنسبه لهذه الوصفه كيف ما قلت لكم، هناك اخت ملي كنت وضعتها في الفيديو السابق كتبت لي في التعليق، وإلا كانت هذه الاخت كتشوف هذا الفيديو ترجع تكتب التعليق وتاكد الناس لكي لا يعرفوا انني انا كذابه ولا يقولوا انا كذبت. كتبت لي ان ابوها كان في المستشفى وشافت الفيديو ديال هذا العلاج، طبعا هو كان كيعاني من هذا المرض اللي قلت لكم، هذا الوباء العالمي، كان في المستشفى وعمل هذه الوصفه. هي قالت لي طبعا عن طريق الجوال ولا عن طريق، مهم هو قالت لك كياخذ كل صباح بصله، وخداه الوصفه اللي ذكرت. قالت لك 3 ايام ما شاء الله خرج من العنايه ولا ما نعرف خرج من المستشفى. المهم هادشي اللي كتبت البنت. اقسم بالله والله لا يوفقني انني هذا الشيء اللي كنقول لكم هو اللي كاين. خرج من المستشفى وغيرها من التعاليق، فقط هذا التعليق اللي جذبني اكثر، انا كتقول لك خداها الاب ديالها وما شاء الله في 3 ايام تحسن وخرج من المستشفى. هل هو كان في العنايه ام كان فقط في مستشفى عادي؟ المهم انا لا اعلم صراحه، المهم كان في المستشفى وخرج. الشيء الثاني، صاحبتي جاها هذا المرض، عطيتها الوصفه ما شاء الله 3 ايام، وجاها هذا الجديد 3 ايام تشافت. بنت خالتي 3 ايام تشافت. اختي كذلك اخذتها، ما نعرفش، ما نكذبش عليكم نقول لكم شحال، 4 ايام يمكن 5 ايام، مهم اخذتها تشافت ما شاء الله بدون اخذ ادويه ولا بدون اخذ اي شيء، فقط هذه الاشياء اللي ذكرت لكم تشافت ما شاء الله. اي احد صديق زوجي 2 عندهم مرض السكري، وقال لي زوجي انهم اصيبوا بهذا المرض، وقلت ليه رجاء اخبره بهذه الوصفه، وكتب له فقط في الواتساب على الوصفه، وما شاء الله وفيه سكري نوع اول، واخذ الوصفه ما شاء الله وتعافى. قال له جزاك الله الف خير، قال له نموت وما ننساش خيرك. هذا والثاني بجوجهم فيهم السكري،
وخداو الوصفه وتعالجوا. فانا كنأكد لكم وعلى ضمانتي ان هذه الوصفه مجربه وفعاله 100% بدون اي شك. بسم الله على بركه الله. تعملوا هذا السعال وهذه الاشياء اللي ذكرت لكم، وحتى لهذا الشيء الاخير اللي كنهضر لكم عليه فقط. ما حبيتش انني، وطبعا في الاول وفي الاخير هذه الوصفه طبعا من عند صيدلانيه جزائريه. الناس كثير في الفيديو السابق كانوا كيقولوا لي لماذا لم تذكري ان الفيديو من عند صيدلانيه جزائريه. يا اخوان، من عند صيدلانيه طبعا جزائريه. انا كنت شفت فيديو ديالها وكنت طبقت الوصفه وجربتها وعطات نتيجه ونشرتها وقلت لكم انها من عند طبيبه او صيدلانيه عفوا جزائريه تعافات هي والشغاله او هي اللي كتشتغل عندها في الصيدليه. وتحيه لاهل الجزائر وعلى عيننا وراسنا وعلى هذه الاخت، ولعلها تكون صدقه جاريه عليك باذن الله طول العمر. ففقط انا كنقول لكم مصدر الوصفه طبعا. اذا بسم الله، انا غادي نقول لكم الوصفه نظرا لانني طولت الفيديو بالكلام. غادي نقول لكم فقط شفويا. الناس اللي عندها القرنفل مطحون تاخذوا الليمونه بهذا الشكل، طحنوها في الخلاط بقشرها بدون ماء، فقط تحطوها بقشرها طحن مزيان. بعد ذلك تقومون ب عفوا استسمح منكم، تقومون بصبها في كأس، تضيفون عليها ربع كأس من الماء، ثم تضيفون رأس ملعقة فقط من القرنفل. رجاء ركزوا معي لان القرنفل اللي اذا كثرتوا منه غادي يضر، خصوصا الناس اللي عندها ضغط ولا اللي عندها. رأس ملعقة فقط. الناس اللي كتعاني فقط من هذه الاشياء اللي ذكرت لكم، اللي هو السعال، الم في الصدر، زكمه، ما عندها حتى شي مرض ثاني، فقط تعمل راس ملعقه وتشربها مره ولا مرتين في اليوم. ثاني يوم ثالث يوم بالكثير تلقاو انه الاعراض كلها اختفت. الناس اللي عندها المرض العصر اللي ذكرت لكم الان، او هاد اللي كنعيشوا هاد الحالات الهلع اللي عندنا في العالم كله، غادي تاخذ ليمونه بهذا الشكل بقشرها طبعا، وغادي تطحنها مع ربع كأس من الماء، وتضيف له ربع ملعقة صغيرة من القرنفل يكون مطحون، ولكن ستأخذها 3 مرات في اليوم، في الصباح وفي الغداء وفي العشاء، وتأخذونها يعني بعد الطعام، بعد الأكل يعني بساعتين لكي ينهضم الطعام، أو لا قبل وجبة الفطور وقبل العشاء وقبل الغداء بنصف ساعة. اتفقنا؟ الناس اللي عندها بغات تعمل القرنفل هكذا غادي تاخذوا أول شيء يعني فقط تقريبا 10 حبات من القرنفل، هتغليوهم في ربع كأس من الماء، تغليوهم في ربع كأس من الماء إلى أن يصبح الماء لونه داكن يعني باللون البني. بعد ذلك ستقومون بأخذ هذه الليمونة وعصرها فقط، تأخذون فقط يعني عصير الليمونة، طبعا تعصروها يعني باللب فقط، القشر تخلصوا منه. لكن الناس اللي عندها المرض الاخير اللي ذكرت لكم تعمل ليمونه بقشرها، لان الليمونه ولا الحامض مركز فيه فيتامين سي اكثر من الليمون نفسه. لكن الناس الثانيين اللي مثلا عندها فقط الاعراض الثانيه لا تعاني من هذا المرض الاخير تعمل فقط بهذه الطريقه اللي ذكرت لكم الاخيره، هو انكم تغليو القرنفل. شيء ثاني هو ان لكنتو في البدايه فقط بخار القرنفل كافي في قتل اي فيروس عندكم، كافي فقط انكم تغليو حفنه من القرنفل، تعملوا هو كيغلي يعني داك البخار تستنشقوه هكذا، تستنشقوه. انا كنت اولادي صغار ولا كنا خرجنا او شيء وكنخاف طبعا، كان نرجع للبيت كنعمل لهم هذا بخار القرنفل، وكنعمل لهم كذلك ليمون بالعسل بالنسبه للاطفال. المهم انا كنقول لكم الشيء اللي انا مجربه عليه شخصيا ومجربه على الناس، شيء اللي بدون ما ياتي احد ويقول لي الناس والعلماء من اكثر من 2 أو 3 سنوات يحاولون يجدون علاج ولا يجدوا انت جاهله وانت اتيتي لقيتي علاج بسرعه. يا اخوان، الناس اللي ما كتامنش او لا تؤمن بالطب الشعبي هذا هو حالها وهذا هو كلامها، لكن الناس اللي مجربين الطب بالاعشاب راه الحمد لله كل شيء مذكور في القران. يعني اي عشبه مثلا مثل حبه البركه ولا زيت الزيتون، هذه اعشاب كلها راه مذكوره في القران. حبه البركه كتعالج كذا وكذا، يعني هذه اشياء شنو كتستهنوا بالقران يعني على هكذا. الناس اللي كتقول هذه الاشياء يعني لا تؤمن ان ربي خلق لكل داء دواء، والدواء فقط من الطبيعه. ودوك الناس اللي كيبتكروا ادويه، راه ادويه كيجيبوها فقط من الطبيعه وما كيزيدوا عليها مواد كيماويه، يعني كل شيء موجود عندنا في الطبيعه. فرجاء شيء مجرب لا يناقشني فيه اي احد فضلا منكم طبعا. فاستودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، سامحوني فقط للتوضيح بأدق
التفاصيل. استودعتكم الذي لا تضيع ودائعه. مع السلامه، ونتلاقوا ان شاء الله في فيديو قادم، وبالشفاء العاجل لكل شخص. وكل من جرب الوصفه رجاء يكتب لي في التعاليق، وانا متاكده ان نتائج بعد الله طبعا عز وجل ايجابيه مليون في المئه. سامحوني بعض المرات كنكون رسميه اكثر، كتهرب لي الهضره وكيهرب لي الكلام. اذا مع السلامه.